السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نصايبوا حريشات بالزيتون والزعتر. عندنا نص كيلو ديال السميده رقيقه، وكيس ديال الخميره الكيماوية، معلقه كبيرة ديال السكر سنيده، القليل من الملح على حسب الذوق، وقليل من الخميره الفورية. نحركو مزيان النواشف. من بعد غنزيدو معلقه كبيرة ديال الزبدة ونص كاس ديال الزيت النباتية. نرملو الخليط ديالنا مزيان، السميده نرملوها مزيان. من بعد كنضيفو كاس ديال العنبه ديال الماء وكاس ديال الحليب بحرارة المطبخ، وغنخلطوا الخليط مزيان. ومن بعد غنخلطو غير بالاصابع ديالنا. من بعد كنضيفو الزيتون مقطع وشوية ديال الزعتر، غنخلطو مزيان. واخا يبان لينا الخليط شوية جاري، من بعد راه كيشرب. غنكورو الكويرات ديالنا غير بشوية، ونمرروهم في شوية ديال السميده، ونحطوهم في ديك القطعة الخاصة بالحريشات، ونطيبوهم في المقله الثقيلة، ونبقى نقلبوا فيهم حتى كيتحمروا مزيان. ومن بعد النتيجة كتكون هائلة، وكتجي النتيجة بحال هكا. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم.